عندكم جفاف ببشرتكم، عندكم ألم بالعظام وبالمفاصل، عندكم نزيف باللثة، عندكم قشرة بشعركم، دائما يصير عندكم ارتفاع او انخفاض بضغط الدم، عندكم تعب وارهاق، جفاف وتكسر بالشعر وجفاف بالبشرة واكتئاب، عندكم تكسر بالاظافر. جابت لكم هاي الفيتامينات، موجودة بالصيدليه، طبعا صناعتها الماني. هاي شنو شغلها؟ هاي تعوضكم عن كل الفيتامينات اللي بيها نقص بالجسم عندكم وتعيد نموها ونشاطها. طبعا تفيد لاعبين كمال الاجسام لان تفيد ببناء العضلات، وشي ثاني تزيد الوزن، هي تفتح الشهيه، فبالتالي راح يزيد عندكم الوزن، بس مو كمية كلش كبيره، لا. طبعا بس اللي عندهم فشل كلوي ممنوع عليهم يستخدمون هاي الفيتامينات. افضل وقت لاستخدامها هو بالليل قبل لا تنامون، قرص واحد يوميا مده شهرين تبين النتائج، حتى يطلع لكم baby hair، تلاحظون صحة الجلد صارت كلش حلوه. اذا شفتوا تغير لون الادرار اي البول، فهذا الشيء كلش عادي، راح يكون شوية اغمق، فهذا الشيء طبيعي ما يخوف. هل آمن للحامل والمرضع؟ هذا الشيء يم دكتور.